السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم من جديد في قناتكم غوكا انفو مع حاتم. فيديو اليوم غنخرجوا به على المعتاد وغنهضروا على شخصية مغربية مؤثرة جدا في المملكة، وعن طريقها غادي تشوفوا مظاهر خيانة البلد وفين كانت كتصرف ثروات الشعب، وكيفاش حتى هذه الشخصية تسببات في ضياع الصحراء الشرقية لصالح الجزائر، وكيفاش خذل الشعب الصحراوي في طنطان وفي الريف وغيرها من الأحداث اللي اليوم من هذا باقا مأثرة في المغرب، وباقي المغرب كيخلص فيها. اكيد غتكونوا عرفتوا شكون. قبل ما نبداو الحلقه ما تنساوش اللايك ومشاركتنا الراي ديالكم في التعاليق. ايضا للتذكير كاين رقم واتساب غادي نخلي لكم في التعليق او في الفيديو الا بغيتوا تشاركوا معنا او تواصلوا معنا او ترسلوا لنا شي معلومه او فيديو. قبل ما نبداو التفاصيل كنعلمكم انني قريت كتب اللي كتهضر على افقير، ومنها حتى كتب ديال الزوجه ديالو الابناء ديالو، باش نحاول نكون محايد لاقصى درجه وما نظلم حتى واحد. الجنرال ووزير الداخلية محمد أفقر هو ابن الجنوب، كان ضابط في صفوف الجيش الفرنسي وشارك في الحرب العالمية الثانية دفاعا على فرنسا، وكان أيضا موظف للمستعمر الفرنسي في المغرب. عمل مع الراحل محمد الخامس وكان مقرب منه بزاف، ومن بعد ولا هو اليد اليمنى للراحل الحسن الثاني. وقال الحسن الثاني رحمه الله أنهم فاش رجعوا من المنفى لقاوه في الاستقبال في المطار، وأيضا كان كيركب معاهم في السيارة وكيتواجد في القصر، وبذلك الحسن الثاني كيقول أنه ورثو من عند الأب ديالو. وفقير كانت عنده الثقة الكاملة ديال الفرنسيين، والأحداث أظهرت أنه زرع وفرض على الملوك لخدمة فرنسا، فهو كما قلنا كان ضابط فرنسي وكان مساعد لأربعة مقيمين فرنسيين في المغرب. في الحرب العالمية الثانية في إيطاليا عجب بزاف الفرنسيين، ومن بعدها طلعوه دغيا حتى وصلوا للقصر الملكي لخدمة مصالح فرنسا. مع الراحل محمد الخامس ما عرفناش شنو دار لحد الآن وأي خطة نفذ لخدمة الفرنسيين، لكن مع الحسن الثاني رحمه الله تفضح الأمر ديالو عن طريق الأحداث اللي نتوما عارفين ديال الانقلاب. في محاولة تسخيرات كان أوفقير والحسن الثاني رحمه الله في نفس البلاصة وتخباو بجوج في بيت الغسيل حتى فشلت المحاولة الانقلابية، بقاو تيقلبوا عليهم وما لقاوهمش. وبالأمارة كان عاود للزوجة ديالو أنه كان لابس شورت حيت كان كيعوم في لابيسين ديال القصر. كان ديك الساعة كانت واحد المناسبة ديال عيد الميلاد ديال الملك الراحل الحسن الثاني، وكان خايف يموت وهو من لابس الزي العسكري ديالو. بعد محاولة الانقلاب الحسن الثاني تبدلت الشخصية ديالو، مبقاش كيتيق في حتى واحد من غير أوفقير، لدرجة أنه كان عاطيه بزاف ديال الصلاحيات. وهاد ردة الفعل الملكية راه هي عادية جدا، خاصة أن في الانقلاب ديال الصخيرات من بعد ما استولوا على الإذاعة في الرباط حتى شي ثكنة من ثكنات العسكرية ما دارت ردة فعل باش تصد الانقلاب وتدافع على الملك. 9 ديال الجنرالات تعدموا من بين 15، زيادة على أنها كانت السبب في فاجعة معتقلات تزمامات ومعتقلات أخرى والتعذيب في المغرب، وأيضا قمع المتظاهرين. الملك الراحل كان من قبل مهدد من قبل جمال عبد الناصر، بوخروبة، القذافي، وحتى فرنسا اللي هدفها هو جمهورية كالجزائر وتونس، وكلهم كانوا باغيين يغتالوا. داكشي علاش كانت خاصها شخصية يعتمد عليها وتكون عندها قبضة حديدية لصد أي خطر على المغرب وقمع من يتمرد. في الكتاب ديال زوجة أوفقير فاطمة اللي هي أيضا كانت كتعمل في القصر منذ عهد محمد الخامس، كانت كتحكي على أن أوفقير ترقى ولا مقرب بزاف من الملك، لدرجة أنه كان يعتبر الملك الثاني للمغرب. في الكتاب ديالها سردات بزاف ديال الأحداث اللي كانت بينات حياة الثراء اللي كانوا عايشينه هما ووليداتهم وهو كشخصية، وأيضا شخصيات أخرى وعائلات أخرى، واللي كتدل على استنزاف المغرب في هذيك الحقبة، ومازال لحد الآن المغرب كيستنزف. فالراحل الحسن الثاني كان مضطر أنه يدير حاشية مقربة عنده، وأنه يكون عنده الدرع الأيمن اللي كيتيق فيه بزاف اللي هو أفقر. كمثال عن حياة الثراء والثراء اللي كانت في ديك الوقيته اللي كانت عند عائلات كثيرة، فبنات أفقر مثلا كانوا كيقراو في سويسرا، والأم ديالهم كتمشي عندهم بزاف المرات، ومن بعد كتمشي تدور في فرنسا وفي دول أخرى ومن بعد ترجع للمغرب. هاد الشي ديال الدوران بهذيك الطريقة في هذاك الوقت كان كيكلف أموال باهظة، زيادة على 12 خادم وخادمة وغيرها من الامتيازات، فيرما في الرباط عندها 24 هكتار وبزاف الامتيازات الأخرى. في حين أن الشعب المغربي آنذاك كان تيعيش على القمح الأمريكي، فأفقير هو اللي كان تيقمع الريفيين وكان تيخوف الملك بهم، بحكم أن انقلابيو الصخيرات تقريبا كلهم من الريف. أيضا فاش الصحراء جاو داروا مظاهرات
ضد المحتل الإسباني في طنطان ونشد الملك الحسن الثاني لمساعدتهم. فأفقر وهم الملك الراحل أن التظاهرات في طنطان كانت معادية للملكية وانفصالية وما عندها حتى علاقة مع طرد الإسبان. تم القمع ديالهم بقسوة كبيرة، مما خلق فجوة كبيرة بين بعض الصحراويين والملكية، زيادة على الاعتقالات والتعذيب في السجون. فكان بإمكانه يسجن أو يقتل أي مغربي وحتى بدون أن يعلم الملك أو أي مسؤول. زيادة على هادشي كامل كان ليه الدور الرئيسي في التسريع بالموافقة على اتفاقية ترسيم الحدود مع الجزائر وبخروبة فيما يخص الصحراء الشرقية، وكانوا مع بعض الجنرالات المنقلبين واللي كانوا من بعد تعرفوا بالتواطؤ ديالهم مع بوخروبة هما وأفقير في محاولة قلب الحكم الملكي. أفقير كان ديك الساعة وزير الداخلية، كان هو الشخص الرئيسي المكلف بالملف ديال الصحراء الشرقية. والدليل على أن الاتفاقية كانت بمثابة خيانة هو أن بوخروبة في اليوم التالي على التوقيع نشر الاتفاقية بسرعة كأنه تحصل على إنجاز، وقام بعملية استيطانية في الشريط الحدودي بعد تنازل الخونة على الصحراء الشرقية، وقام بتجنيد المغاربة ديال تندوف وبشار ومناطق حدودية في المخابرات والجيش، وداهم للعاصمة الجزائر باش يخوي هذيك البلاصة ميبقاوش فيها غير المغاربة ويخلط معاهم الجزائريين، في حين أن المغرب بقى مخبي اتفاقية ديال الحدود على الحكومة والأحزاب لمدة 20 سنة. ولذلك في المغرب وجب عليه إلغاؤها بحكم تورط المسؤول الأول ديال الاتفاقية في انقلاب وخيانة الدولة، وأيضا تورط كل المسؤولين اللي كانوا معاه في هذه الانقلابات. فمن السهل جدا إبطال هذه الاتفاقية هذه. فبالنسبة لأفقير كان معول على الدعم الجزائري بعد نجاح انقلاب المعتصم، لأنه كان عارف أنه غير رافض من كل المغاربة، خاصة أنه كان معروف بالقمع والشدة ديالو. والغريب في الأمر أنه توفي شهرين فقط بعد عملية توقيع، أي أن تنازل الجزائر عن الصحراء الشرقية كان بمثابة مبايعة ديال هاد الأشخاص هادو كسب ود بوخروبة اللي غيدعمهم في حالة أن الانقلاب نجح ويثبت السلطة العسكرية ديالو. شحال من واحد غادي يقول لي وفينا هو الملك؟ انا داك ما تعرفش كيفاش حاولوا يقنعوه وشنو وهموا ليه كانجازات او كمقابل ترسيم هاد الحدود هذا، واش كان في حالة ضعف، واش كان خايف من شي حاجة، واش كان كذبوا عليه في شي باش شرحوا له الاتفاقية واش كانت مقابل زعما مثلا السكوت ديال الجزائر على الصحراء المغربية. يعني هنا ما غاديش نعرفوا التفاصيل لانها بقات سرية. فقبل الانقلاب كانت العلاقات مع بوخروبة والمغرب جيدة جدا، وفجأة بعد فشل الانقلاب توترت العلاقة لدرجة كبيرة بزاف، ولا واحد العداء غير مبرر فجأة بعد موت أفقر. من الجانب الآخر حكت زوجة أفقر أنه كان معروف بالسهرات مع النساء والفساد، خاصة مع المنصب الجديد، وكانت اكتشفت الخيانة ديالو اليومية في قلب دارها، لأنه كان عارف وقت العمل ديالها في القصر الملكي وكانت يخونها في فراشها. طلبت الطلاق عدة مرات وانتهت بالخيانة ديالو بدورها مع واحد الجندي شاب صغر منها من الريف. والغريب انه اكتشف الامر، يعني افخر اكتشف الامر وما دار ليه والو، لان هذاك الجندي الشاب ما كانش يخبي العلاقه الغراميه بالزوجه ديال افقر، وكانوا تيسافروا لاسبانيا وتيدوروا في الرباط بالسياره ديالو، وبزاف الناس كانوا كيشوفوه وبزاف الناس مشاو عندها حضروا زوجة أفقر أنه هذاك الشاب يعني بغى ينتقم من أفقر على أساس أنه ريفي وأن أفقر كانت تعذب ريافة، وهي كانت ديك الساعة كانت طايحة كما تنقولوا في الحب ديالو. ومع ذلك أفقر ما عمرو اعتقلو أو حاول التصفية ديالو شخصيا، لكن تعتقل مرة واحدة من عند مجهولين وكانوا من أتباع أفقر. يعني أفقر ما كانش عارف هاد القضية هذه، لكن فاطمة توسطت عند الملك وطلبت منه أن يتدخل ويطلق سراحه. فعلا دخل الملك، لكن أكدوا أن الملك أكد لفاطمة أن أفقير ما كانش مسؤول وما كانش عارف هذه القضية. من بعد سنوات طويلة ديال الخيانة من الطرفين رجعت فاطمة لزوجها أفقير، يعني زوجها الأول. كتحكي في الكتاب ديالها حدائق الملك أنها دوزات شهرين في سويسرا، كانت كتقابل بنتها من بعد ما دارت حادثة بالسيارة وضربات في نيفها. السيارة اللي كانت عندها اللي كان عند صديق ديالها كانت سيارة بورش. وفي الرجوع ديال فاطمة أفقير دازت على فرنسا ومشات زارت واحد الضابط في واحد المستشفى كتطمئن عليه. عقلوا على هاد الضابط مزيان لأننا غادي نعاودو نهضروا عليه في نفس الفيديو. هادشي كان قبل محاولة إغشيال الملك من طرف أفقير. في الرجوع ديالها للمغرب مباشرة طلبت منها زوجة الملك الراحل أنها ترافقهم لفرنسا، لكن أفقير رفض بشدة وطلب من الراحل حسن ثاني أنه يعفيها من السفر بحجة أنها غابت على دارها
لمدة شهرين، وأن ولادها توحشوها وخصها تقابل دارها. هو بالتدخل ديالو كان باغي يحميها من الموت فقط. في يوم مغادرة الملك وعائلته في المطار، حضرات زوجة أوفقير لأنها كما تنقولوا خدامة في القصر، حضرات لكنها خالفت البروتوكول الملكي وجات متزينة ولابسة مزيان، في حين أن البروتوكول تيقول أن في مغادرة الملك للبلاد الناس ما خصهمش يتزينوا. هاد الغلط تفهم من بعد على أن زوجة أوفقير كانت فرحانة وكانت عارفة بمحاولة الانقلاب، وزعما جات تودعهم بهذيك الطريقة. حسب الأقوال ديالها قالت أنها كانت معروضة لواحد العرس في نفس اليوم ونسات البروتوكول الملكي، ولدرجة أنها كانت بغات تطلب السماحة من الملك لكنه ما عطاهاش الوقت لأنه ما عجباتوش طريقة اللبس ديالها. محاولة الانقلاب الفاشلة يعني الهجوم على الطائرة ديال الملك وديال العائلة ديالو ما غاديش نهضر عليها بزاف لأن الأغلبية عارفينها. إلا كانوا بزاف ناس ما عارفينهاش يخليو ليا تعليق، ديك الساعة نقدروا نديروا لها حلقة خاصة. من بعد الفشل ديال هذه المحاولة استدعي الجنرال أوفقير إلى القصر الملكي في السخيرات، ومشى بوحدو يعني ماشي حتى تعقل، مشى بوحدو حتى القصر هو لابس الزي العسكري ديالو. القصر الملكي من بعد أعلن أن أوفقير انتحر، في حين أن زوجة أوفقير كتأكد أنه تضرب ب5 الرصاصات اللي شافتهم في البدلة العسكرية ديالو فاش تسلمت الجثة. والملك الحسن الثاني في بزاف اللقاءات الصحفية كان تيقول للصحافة، خاصة الصحافة الفرنسية، كلكم كتسولوا كيفاش مات أوفقير وما عمركم سولتوا كيفاش كان غيموت الحسن بسبب أوفقير. مرجح أنه قتل وما انتحرش، لأنه لو كان باغي ينتحر ما كانش غيمشي حتى للقصر الملكي. فسرت زوجة الانقلابي أوفقير أن أوفقير تأثر بتصفية الأصدقاء ديالو من الجنرالات والجنود اللي كانوا في العملية الأولى ديال الانقلاب ديال السخيرات، وهو اللي بنفسه هو اللي تدخل باش ينحيهم كاملين وبزاف منهم تعدموا. أوفقير بالنسبة ليا كان أداة عند بوخروبا وفرنسا وجهات أخرى لقلب النظام الملكي فقط، لكن الله نجى الراحل بعدما تعرضت الطائرة ديالو للقصف وإطلاق النار، وهو كان مع العائلة ديالو تقريبا كاملة. زوجة أوفقير كتدافع عليه وكتشرح أن الطائرات المقاتلة كانت طلبت من الطيار اللي غادي في الطيارة ديال الملك الراحل أنه ينزل في القنيطرة بدل أنه ينزل في الرباط أو في سلا، لكنه رفض وتهور واحد الطيار من الطيارة اللي كانوا معاه ديال المقاتلين وحاول أنه يضرب الجناح ديال الطائرة أو أنه يتيري فيها بالقرطاس باش تطيحها. فعلا ضربات بالقرطاس ولكن الطيارة ما طاحتش وما توفقش في العملية ديال الهجوم اللي دار. وهاد الرواية بعيدة عن الحقيقة، أولا لأن زوجة أوفقير ما تلاقاتوش باش يشرح ليها النوايا ديالو أو النوايا ديال الطيارين اللي كانوا معاه، زيادة على أن الطائرة فاش نزلت في المطار أوفقير طلب من المقاتلات أنهم يرجعوا يقصفوا مرة أخرى ويقتلوا الموكب الملكي، زيادة على أنها في الرواية ديالها كتقول بأن ما تلاقاتش شي طيار من هذوك الطيارين اللي كانوا في الطائرات المقاتلة باش يشرح ليها شنو وقع بالضبط. هاد الطيار اللي هضرات عليه هو هرب هو وصاحبه بهليكوبتر وطلبوا اللجوء في جبل طارق اللي محتلاه بريطانيا في اسبانيا. الملك الراحل غضب على بريطانيا وطلب منها التسليم الفوري ديال الطيار هو وصاحبه، وفعلا بريطانيا سلمات الطيارين للمغرب، لان المغرب كان يعاون بريطانيا بزاف بالبيع ديال المواد الغذائيه للبريطانيين فاش كانت اسبانيا محاصره جبل طارق. المشكل هو انهم اكتشفوا ان الطيار اللي دار هاد العمليه هذه واللي هرب لبريطانيا هو نفس الشخص اللي زارته زوجة أوفقير في مستشفى فرنسا اللي هدرت عليه من قبل. وهنا توجهات تهم الخيانة لزوجة أوفقير بتحريض أوفقير على الانقلاب. فأولا هي كانت عندها علاقة مع داك الطيار اللي ضرب الطائرة واللي هرب لبريطانيا. ثانيا هي أنها كانت متزينة في لحظة السفر ديال الملك، وهادشي خلى أن شكوك تزاد ضدها وأنهم يتهموها بتدبير محاولة تحريض أوفقير على الانقلاب. فاطمة كانت في منزل عطلة هي والأولاد ديالها كتستمتع بواحد العطلة في الشمال، وكتقول أنها ما كانتش عارفة بالمحاولة الانقلابية، وأنه فاش مات أوفقير جاو عندها أصدقاء إسبان كانوا بغاو يهربوها في واحد القارب صغير لسبتة لكنها رفضت. في الغد استدعيت من القصر الملكي وتم السجن ديالها هي والأولاد ديالها وبناتها في منازل مختلفة في الصحراء في ظروف قاسية جدا، خاصة كما قلنا أنه كان معها أطفال وتحت حراسة عسكرية مشددة. صراحة في الكتاب تيشرحوا شنو داز عليهم، تعذبوا بزاف، فكان الحراس ديالهم كينقلوهم مرة وكيديوهم لأماكن مجهولة، عاوتاني نقلوهم من هذا المنزل
باش حتى واحد ما تعرف الاثر ديالهم. تدخل بوخروبة وتوسط عند الملك الحسن الثاني باش ينقذهم ويسكنهم في الجزائر ويعطيهم الحماية أو اللجوء، لكن ترفض الطلب ديالو. رؤساء فرنسا، أمريكا، بريطانيا، بزاف الشخصيات العالمية تدخلوا لكن دون جدوى. حتى داخل العائلة الملكية بزاف اللي حاولوا يتدخلوا باش يطلقهم، لكن والو ما بغاوش يطلقهم. وكانت العائلة الملكية في الأول كترسل لهم كتب ومواد غذائية زيادة على الأكل اللي كان متوفر لهم في الأول. بقاو مسجونين هي والأطفال ديالها، البنات والطفل ديالها، لمدة 19 سنة حتى تمكنوا 4 الأولاد أنهم يهربوا، ومن بعد أطلق السراح ديالهم ومشاو كاملين لفرنسا وخداو اللجوء. للمزيد من التفاصيل هذه المرحلة هذه كاملة ممكن أنكم تقراو كتاب زوجة أفقير فاطمة، حدائق الملك. تاريخ المغرب مع الأسف في مراحل كانوا فيه خونة بزاف، باعوه من أجل المصالح ديالهم الشخصية، وكان بالأحرى من الأحزاب مساندة الملك وقطع الطريق على الحاشية اللي كانت كتخدم فقط مصالحها الشخصية. لكن حتى الأحزاب تما كانوا معروفين بالانتهازية وباستغلال السلطة، وهادشي تقال بالدليل من طرف على الفاسي اللي كان في المعارضة. قال واحد المرة كان خارج البلاد أنه أخطأ، أو قال أنهم أخطأنا أننا كنا نعارض الملكية من الخارج وخلينا شخصيات السوء من الحاشية اللي كانت قريبة من الملك وكتنقل ليه ما تشاء وكتسرق وكتدمر هاد البلاد. لكن مع الأسف توفى هاد المعارض هذا المعروف على الفاسي خارج البلاد قبل أن يغير التوجه الحزبي ديالو. بعد هاد الحوادث الملك الراحل مبقاش كيدير الثقة حتى شخص، لأنه ما عمرو كان كيتوقع خيانة من أقرب المقربين ديالو اللي كان كيعتبرو صديق واخ، وكما تنقولوا الصندوق الاسود ديال الملك او الملكيه اللي هو افقر، لدرجه انه كان كينعس وتحت الوساده ديالو مسدس. لكن شاءت الاقدار انه بعد كل هذا الشيء تقرب الملك من المعارضه، وحقبه اليوسفي كانت نقطه نوعيه في تاريخ المغرب اللي بالفضل ديالها تقدمنا خطوات كبيره، وهذا الشيء كان خصو يدار مباشره بعد الاستقلال. لكن حاشيه الملك كانت مدسوسه من فرنسا وجهات اخرى كان همها الوحيد هو تفكيك البلاد وخدمة مصالحهم وإسقاط الملكية. الله ياخذ الحق في كل خائن لهذا البلد العظيم واللي عزيز علينا كاملين، لأننا ما عمرنا غنسامحوه لا في الدنيا ولا في الآخرة. بالسرقة ومشاكل الوحدة الترابية واستنزاف الثروات من المستعمر ومن الخونة والفساد المالي، والبلاد الحمد لله وصلت لهاد المرتبة هذه. فما بالك لو ان هادشي كامل ما كانش والثروه ديال البلاد ما تسرقاتش وما كانش الفساد المالي وكانت وحده ترابيه كامله مكتمله، فكنا غادي نكونوا حاجه اخرى. سمحوا لي طولت عليكم، راني نقص بزاف ديال الاحداث الثانويه غير باش ما نطولش عليكم الفيديو. تقبلوا مروري ومرحبا بتعليقاتكم واقتراحاتكم. كان معكم حاتم من قناه روك انفو. السلام عليكم.